لو انت متابع فيديوهات الذكاء الاصطناعي فاكيد سمعت عن صورة وفي اي او 3، بس المرة دي الموضوع اختلف. كلينج 3.0 ظهر فجأة وبقوة، مش مجرد موديل جديد، ده واحد من اقوى المنافسين ليهم دلوقتي. الفكرة انك هنا مش بتطلع لقطة وخلاص، انت بتعمل مشاهد، بتتحكم في الوقت وفي الحركة وحتى في نهاية الفيديو. والأهم إن كلينج 3.0 متوفر حصريا على منصة هيكسفيلد، يعني اللي أنت شايفه ده شغال فعليا، مش تجربة مغلقة ولا وعود. في الفيديو ده هوريك ليه كلينج 3 بقى بديل حقيقي للصورة وفي اي او 3، وليه ناس كتيرة شايفة ان هو اقوى موديل اي اي فيديو دلوقتي. لو اول مرة تشوفني يا ريت تعمل لايك واشتراك في القناة وكومنتك الجميل، ويلا بينا نبدأ الفيديو. دلوقتي ازاي نعرف نوصل للموديل الجديد اللي نازل حصريا على منصة سيفيل؟ اول حاجة هنا هتدوس على ساين اب بعد ما تدخل على اللينك اللي موجود في الوصف وفي التعليق المثبت هسيبه لكم. بعد ما تدوس ساين اب بتقدر تسجل من خلال ايميل جوجل او اي طريقة تانية عندك تسجل بالطريقة المفضلة. انا هدوس كونتينيو ويز جوجل. بعد ما تسجل بايميل جوجل بتدوس هنا على المنصة دي ميزتها انها بتجمع موديلات ذكاء اصطناعي مثلا للصور كلها، كل موديلات الصور هتلاقيها موجودة، كل موديلات الفيديو كلها موجوده. انا حاليا بستخدم المنصه دي عشان بتوفر عليا اشتراكات في منصات كتير وبتبقى كلها في منصه واحده، فدي انا بستخدمها لشغلي الشخصي، جميله جدا. هنا بختار الموديل اللي هو كلينج 3 بالشكل ده. بعد ما تفتح معاك الصفحه هنا بتختار موديل، وهنلاقي الموديل بتاعنا كلينج 3 بيقدر يولد فيديو من 3 ثواني لحد 15 ثانيه، وكمان بجوده 1080. وكمان الموديل القديم كان بيولد من 5 ثواني ل 10 ثواني فقط. هنا الموديل بيولد لحد 15 ثانية، وفي حاجات تانية كتيرة زادت على الموديل لتحديثات هنقولها دلوقتي. لو نزلت تحت هتلاقي موديلات فيديو كتيرة، منها عيلة كلينج وعيلة صورة. هنختار عيلة كلينج اللي هي كلينج 3، ده اللي بينشئ الفيديوهات السينمائية العامة، زي مثلا مشاهد بتاعت الطبيعة، الحركة، مشاهد سينمائية. طبعا دي هنشوفها دلوقتي مع بعض ونشوف الكواليتي مع بعض. وهنا عندك كلينج 3 اومني برضو بينشئ فيديوهات من 3 ثواني لحد 15 ثانية، جودة 1080. وده لو محتاج تثبت الشخصيه او تستخدم ميزه ريفرنس تو فيديو او تبدل شخصيه في الفيديو ريفرنس. تمام، ده موديل برضه حصريا على المنصه. وعندك كلينج 3 اومني ايديت، ده بقى بتختاره لو عندك فيديو جاهز وعاوز تعدل عليه، تغير لبس، تمسح مثلا عنصر، او كمان تغير خلفيه. وطبعا لو عايزين بقى تشوفوا موديلات تانية كتير هتلاقوها جوه المنصه. خلينا بقى نجرب حاجات تانية ونشوفها مع بعض. لو هنا دوست على الجنب هنا بتقدر تختار الستارت فريم، بدايه المشهد ونهايه المشهد بتقدر تختارهم من هنا، الستارت فريم والاند فريم. هنا بتقدر تكتب الديسكرايب، الوصف بتاع الفيديو او الحاجه اللي انت عاوزها في الفيديو، مثلا مشهد سينمائي لشخص بيجري في الشارع في مطارده وراه كده، يعني بتكتب الوصف اللي انت عاوزه. النقطه المهمه جدا اللي عاوزك تاخدوا بالكم منها اللي انتوا تخلوا الساوند اون، لو عاوز المقطع يطلع بصوت، لو مش محتاجه خليه اوف وهيقلل في الكريدت كمان، ودي ميزه حلوه برضو. عندنا هنا الدايريشن اللي انت تختار مده الفيديو. طبعا تقدر تختار مده الفيديو زي ما انتم شايفين لحد 15 ثانيه، يعني اختار المده اللي تعجبك. طبعا هنا تقدر تختار ابعاد الفيديو 16 على 9، 9 على 16، 1 على 1 زي ما انت عاوز. طبعا الريزوليشن تقدر تختار 720 1080. طيب خلينا دلوقتي تكتب له اي وصف ونشوف مشهد، واقول لكم على ميزه كمان اللي هي المالتي شوت القويه جدا دي. شوفوا المشهد ده معايا. المشهد ده بيعتمد على الستارت اند اند فريم، يعني اول صوره مشهد واخر مشهد. لو انتوا لاحظتوا كده، خلينا نعمل حاجه تانية ومشهد تاني نشوفه مع بعض. لو شفتوا المشهد ده هتلاحظوا ان هنا في الحركه والفيزياء، ان هنا بتلاحظ ان في تماسك اعلى في الحركه، وحركه الكاميرا باينه ان في تتبع كمان. وكمان الموديل اللي بيركز اقرب على المنطق، يعني انت ممكن كنت الاول تشوف موديلات ذكاء اصطناعي عربيه تحس انها بتطير مش ماشيه على الارض او بتزحلق كده، لا هنا معتمد على المنطق. لاحظوا كده، اتفرجوا على المشهد ده. المشهد ده كمان لو شفتوه هنا بقى بالنسبه للواقعيه، زي ما انتم شايفين هنا الواقعيه في الفيديو، الصوت، الايقاع، حتى المؤثرات الصوتيه متولده مع نفس الفيديو في نفس الثانيه مع بعض، مش تحس صوت متركب، لا ده صوت واقعي، تحس واقعي. نرجع تاني للمنصة بتاعتنا ونيجي هنا على حاجة اسمها المالتي شوت. لو فعلت المالتي شوت كده بتلاحظ ان هو فعل معاك المشاهد، وكل مشهد اقل مشهد فيه 3 ثواني زي ما انتم شايفين. تقدر كمان تدوس اد شوت تضيف مشهد تاني، تالت، رابع، خامس. طيب هم 5 مشاهد تقدر تنشئهم. طيب الفكرة هنا ايه بقى؟ الفكرة اللي هنا ان انت بتكتب المشهد عاوزه بيعمل ايه، وكل مشهد فيه كام ثانية تقدر تتحكم فيها. يعني لو دوست هنا تقدر تتحكم بقى في المشهد كام ثانية زي ما انت عاوز اهو، تقدر تتحكم في مدة كل مشهد. المشهد كمان بيعمل ايه اللي بيعمله او انت
عاوز ايه في كل المشهد، مثلا الاولاني ده بيعمل حركه معينه، المشهد التاني بتكتب ايه اللي بيتغير في المشهد بقى، إيه الخطوه اللي بعد كده، ايه اللي بيحصل، ايه الايقاع اللي متصمم بعد كده يوصل له. طبعا المشهد التالت بتكتب له ايه اللي المفروض يعمله بعد كده، وهكذا. يعني كل مشهد بترتبه. طيب خلينا نشوف ده بشكل اوضح في الفيديو ده اللي انتوا شايفينه. هنا معمول كذا مشهد ورا بعض زي ما انتوا شايفين، يعني التتبع بتاع الكاميرا، الحركه، كل حاجه جميله جدا، عجبني المشهد ده. دلوقتي هتقول لي هل الموديل ده مجاني او المنصه بدوني مجاني؟ لا طبعا، لان موديل زي ده محتاج تكلفه عاليه جدا، فانت بتقدر تاخده من خلال الاشتراك في المنصه، من خلال هنا ابجريد. لو دوست عليها بالشكل ده، هنا المنصه بتديك خصم 85%، وكمان بتديك انليميتد نانو بنانا برو تقدر تستخدمه. لو دوست جيت اوفر هتلاقي هنا بقى بيديك 6000 كريدت. طبعا الموديلات الجديده اللي مديها لك اهي. طبعا لازم تكون مشترك في الخطه زي اللي انا مشترك فيها، كوريتور اللي هي بتاعت ال2 يير دي، موفره جدا عليك. بدل ما تدفع 249 دولار بتدفع 37 دولار شهريا فقط في الخطه دي. طبعا هتلاقي فيه حاجات كتيره معموله انليميتد، والمده بتاعتها زي ما انتم شايفين. يعني هو كاتب لك التفاصيل وهتقدر تستخدمه في رابط المنصه، وكل التفاصيل هتلاقيها موجوده في الوصف وموجوده في اول تعليق. يا ريت تقول لي ايه اللي عجبك في المنصه، وايه رايك في الموديل الجديد والفيديوهات اللي انت شفتها والانتاجات اللي هو عملها الموديل الجديد. رايك طبعا يهمني جدا. ولو مستني فيديوهات عن الذكاء الاصطناعي وعن اي متحدثات جديده اعمل اشتراك في القناه. مع السلامه.